المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أما المدارس، وما أدراك ما المدارس، فقد بدأ المسلمون في بناء المدارس في مراحل مبكرة، وكانت مجانية. وفي العالم الإسلامي في القرن الخامس تحديدا بنيت أكبر مدارس آنذاك، وتسمى المدارس النظامية، والتي أسسها الوزير نظام الملك. وكانت هذه المدارس أيها الإخوة تعلم العلوم الدينية والدنيوية، وتوفر المكتبات العامة العامرة، وتشجع عملية البحث والتأليف والنشر، وتقوم بترجمة الكتب. وكان للطلاب مكافآت تشجيعية لكل طالب. وكان الطالب المميز آنذاك يطلق عليه كما يطلق الآن على طلابنا، بعض الطلاب المميزين يقال له طالب ماذا؟ موهوب. أما في تلك الفترة فكان يسمى الطالب المميز شقردي، وهي كلمة متداولة بين الناس، لكنها كلمة قديمة، وكان يطلقها التابعون على الطلاب المميزون، على الطلاب المميزين يسمى شقردي. وكان هناك وظيفة تسمى المعيد، وأخرى المفيد، ولهم رواتب خاصة. وكان المدرسون في تلك المدارس من أهل الكفاءة والدراية والسمت الحسن والعلم الوافر والشهرة، ولا يسمح بتصدر الشخص للتدريس ما لم يوثقه العلماء أو النقيب. والنقيب هو ممثل المعلمين الذي يطالب بحقوقهم ويحل خلافاتهم. ولهذا على مر العصور إذا رأيت حضارة ابحث عن معلم مميز.